السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كتشوفوا اليوم جيت نشارك معكم البغرير. ها هو صاوبته، هاني هنايا درته في الطبيصل اللي بغى اللي برد، وهذا تبارك الله ها نتوما كما كتشوفوا خفيف. ها نتوما راه متقال تبارك الله، اللي باقي كنطيب فيه وهنايا راه باقي عندي كنصاوب فيه. ها نتوما كيف ما كتشوفوا، ها عندي هنايا القهيوه وعندي هنا الحليب راني كنفيض فيه. شوفوا تبارك الله هانتوما خدام كيتصاوب كيف ما كتشوفوا كيجي زوين. وكيف ما كتشوفوا ها هو البانيو ثقيلة، العجينة غادي خفيفة.